ضرب ورايتنا عمتنا هذا الارهابي. المهم كي سلمناه القائد المهمة ال commandant سردو، هما داو امتيازات وداو des félicitations تهنئات من عند العماري الله يرحمه على كل حال. وكي داوه للفئه المختصة في التحقيقات تكشف على caserne فيها 13 ارهابي، والناس سمعت بها في بيسو تاع 2003 جبل البابور فيها 13 ارهابي، 12 راجل ومراة. جماعة BFM كانوا معنا الماموخات ايوا هذا كان نتبثو نور الدين شادير المدعو المختار من زيامه المنصوريه طالع في 95 وفيه قرب 6 مترات تاع الطول، وذروك راه في العوانه وراه يخلص. وانايا شطبوني بالجيش لانه كاين مسؤول سيدي الوالد الله يرحمها، كي ضربتو ضربوني شهري tribunal وخرجوني.